خبر صادم: ديبالا يرفض عرضا سعوديا لكنه يكشف عن سبب مقلق يهز جماهير روما. اشترك للحصول على آخر أخبار كرة القدم في الكويت أنا فهد. في قرار أثار سعادة جماهير روما في البداية، صدم باولو ديبالا عالم كرة القدم برفضه عرضا فلكيا بقيمة 75 مليون يورو من القادسية السعودي، مفضلا مواصلة مسيرته في العاصمة الإيطالية. ومع ذلك، فإنما بدا أنه بادرة وفاء وحب للنادي يخفي دافعا مزعجا ظهر خلال الاحتفالات أمام منزله. فقد كشفت مصادر مقربة من اللاعب أن ديبالا يواجه وضعا شخصيا دقيقا ومقلقا للغاية، مما جعله يعيد التفكير في الانتقال إلى الشرق الأوسط. ووفقا للشائعات، فإن المهاجم الأرجنتيني يعاني من مشاكل صحية تمنعه من مغادرة أوروبا، وهو الواقع الذي كان السبب الحقيقي وراء قراره بالبقاء في روما. وبينما كان المشجعون يحتفلون أمام منزله، شوهد ديبالا متأثرا بشكل واضح، ولكنه أيضا كان مهزوزا، مما جعل العديد من المشجعين يشعرون بالقلق بشأن ما يخبئه المستقبل للمثل الأعلى الأرجنتيني. إن الكشف عن هذا الموقف المقلق يلقي بظلاله على مستقبل ديبالا في كرة القدم، تاركا المشجعين ممزقين بين الامتنان لخياره والقلق على سلامة لاعبهم المحبوب. إن لفتة رفض ديبالا للبقاء في روما تأخذ الآن بعدا جديدا ومؤلما، مما يجعل الجماهير لا تحتفل ببقائه فحسب، بل تتحد أيضا لدعم ديبالا في وقت يسوده الغموض والقلق.